السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في القناه. الا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه فالف مرحبا بكم. بالنسبه اليوم الرابع في الشهر الفاضل غادي نوجد معكم حريره مغربيه، واحد المملحه على شكل ديال طاكوس بالعجينه ديال طاكوس. حاولت انني انا نقرب لكم حيت البارح درت معكم هذوك لي كورني ديال طاكوس. اليوم غادي ندير معكم طاكوس بواحد الطريقه جديده. بالنسبه حتى الاخوات اللي حركه شافوا الفيديو وعجبهم هذيك الطريقه ديال الكورني وشراو مثلا واحد الساشي ديال الخبز ديال الطاكوس، ما غادينش يضيعوا فيه ولا شي حاجه يبقى ليهم غير هكاك. راكم عارفين كل نهار بنادم كيبغي يدير واحد الحاجه. المهم الطاكوس بطريقه جديده، ماشي جديده ولكن بطريقه مختلفه. المهم هنايا بالنسبه للحريره انا كناخذ قبيطه من الحاجه، قبيطه ديال الكرافس، قبيطه ديال القزبر وبقدونس، الحمص كل واحد يدير الكميه اللي عجباتو. مطيشه راه ديجا وجدتها معكم تقريبا واحد 8 الحبات هكا ديال المطيشه الا كانوا كبار. هنايا عندي مركز طماطم، بصله اللي سبق ليا وحكيتها، شويه ديال العدس تقريبا واحد المعلقه كبيره اولا 2 معالق كبار، السمن، مالح، معلقه كبيره ونص ديال الزنجبيل سكينجبير، معلقه كبيره ديال الابزار، معلقه كبيره ديال الكركم، معلقه كبيره ديال الفابريكا. بغيت نقول لكم على حساب هنايا هاد الحريره كتجيني ساهله، راه ما كنوجدها تقريبا غير في واحد 5 دقائق، حيت القزبر والبقدونس كنكون مقطعاهم انا بهاد الطريقه. غادي نشاركها معكم حتى هي من بعد. ها نتوما كتشوفوا كتجي طريقه ساهله كنوجدها بسهوله، ما زعما ما فيهاش شي تعقيدات ولا ساهله دغيا كتوجد. كنقطع الربيع وهذا وكنحطها في الثلاجه غير في هكا في الباب ديال الثلاجه، راه ماشي زعما كنخليها ولا شي حاجه، لا راه ساهل وكيبقى. دابا تقريبا هذا راه عنده شي 10 ايام، ها نتوما كتشوفوا باقي طري، يعني كناخذ غير معلقات هكا بحسابي زعما يعني ميزاني وصافي. هنايا الحمص هو كنكون انا ديجا مفزقاه ولايحه، ها نتوما كتشوفوا راه باقي مجمد. مطيشه ديجا وجدتها معكم، وحتى بالنسبه لمركز الطماطم حتى هو كنكون دايره واحد هكا العبارات ديالي اللي غادي يقدوني وكنحطهم حتى هما في المجمد. المهم يعني هادشي اللي كاين، ما كاينش شي تعقيدات فيها، صافي بزربه كتوجد. يعني كناخذ هكا الطنجره ديال الضغط ديالي وكنوضع فيها كلشي كاع العناصر بسهوله. بالنسبه للملح حسب الاختيار، حسب الذوق عفوا، شحال ما بغيتو نتوما ديروا ديال الملحه. وبالنسبه للزيت تقريبا واحد ربع كاس ديال الزيت نباتي. المهم غادي ناخذ الكزبر والمعدنوس اولا البقدونس، هانتوما كتشوفوا الطوماط يعني راه كاينه تبارك الله، راه كاين الخير. كيف ما قلت لكم واحد 8 الحبات بحال هكاك. حمص، العدس اللي سبق ليا وغسلته نقيته وغسلته من طبيعه الحال، مركز الطماطم، بصل محكوك، السمن. بالنسبه اللي ما عندوش السمن غادي يدير دويمه ديال السمن. انا تقريبا درت واحد المعلقه صغيره هكا ديال الملحه. نتوما هاد المعلقه انا راه عندي صغيره، راه غادي ندير معلقه كبيره ونصف ديال الكركم وديال الزنجبيل، ابزار اللي غادي ندير معلقه. كيف ما قلت لكم هاد الابزار كندقوا على حسب اليد، هذا كيكون مجهد شويه حار. فابريكا غير 2 معالق بركه، الدور ديالها غير باش كتعطينا هذاك اللون وصافي. المهم هنايا الزيت، ها نتوما كتشوفوا تقريبا واحد ربع كاس ديال الزيت كافي. صافي هادشي اللي فيها غادي نخليها تشحر واحد شويه، هاد العناصر يتشحروا لينا شويه. اللي عنده لحيمات هكا ولا عظيمات هكا ديال اللحم يديرهم حتى هما كيجيو زوينين. صافي غادي نخليها تقلى هكا شويه.
من بعد غادي نعمرها بالماء، ما نحس بها تقلات غير شويه، غادي نعمرها بالماء تقريبا حتى لهنايا وصافي. من بعد ما طيب غادي نخلط الطحين وهذا باش ندورها معاكم ونوريكم. كيف ما كتشوفوا كانت هذه الحريره من بعد ما طابت كنبداو نكبوا دقيق بحال هكا، الدقيق والماء كنحركوهم بحال هادوك اللي كنلصقوا بهم مثلا بريوات ولا ليلام ولا هكا، بحال هكا كنخلطوا مثلا واحد جوج كؤوس ديال الماء مع واحد الكاس ديال الدقيق، كنبقاو نحركوا بحال هكا مع التحريك المستمر حتى كتقاد لينا هاد الحريره، وكنخليوها تقريبا واحد 7 دقائق اولا 10 دقائق وهي كتغلى بحال هكا. هاد الدقيق ما كيبقاش بالنسبه للحشوه ديال الطاكوس. باش غادي نحشيو طاكوس غادي نحتاج لواحد جوج بصيلات اللي شلطتهم بحال هكا في المشوار. عندي 150 غرام ديال الكفته، 150 غرام ديال صدر الدجاج اولا صدر الديك الرومي اللي كان. انا عندي هنايا صدر الديك الرومي، شويه ديال واحد نصف معلقه هكا ديال الثومه بودر، فلفل اسود نصف معلقه، يعني التوابل كامله نصف معلقه نصف معلقه، كزبر يابس. العطريه هنايا عندي شويه العطريه ديال الدجاج وفابريكا، كزبر، معدنوس، شويه ديال الزيت اللي غادي يقلي لينا هاد العناصر، والملح على حسب الذوق من طبيعه الحال. هنا كزبر غادي ندير ملعقه مملوءه، توابل ديال الدجاج، غنخلي البصل حتى يتشحر مزيان، عاد غادي نزيد عليه ديك الساعه الكفته ومن بعد الدجاج اولا الديك الرومي. هنا من بعد ما تشحرات لينا شويه ديك البصيله بدات كطيح بحال هكا، ضفت الكزبر، بقدونس، ضفت الكفته هي الاولى باش كنفتوها بحال هكا. عاد من بعد كنزيد هذيك شويه ديال الصدر ديال الديك الرومي، دابا غادي نزيد ديك الكميه ديال صدر الدجاج. هنا هذا هو الخبز اللي حضرت معاكم ديال تورتيلا اولا ديال التوست تاكوست، على حسب كل واحد واش تيقول ليه. كاين كيقولوا خبز تورتيلا، خبز تاكوس. بالنسبه لهاد التاكوس غادي نصايبو كيف ما قلت لكم المكونات ديالو تقريبا ساهله. فريت هنايا خديت بطاطا اللي قليتها وخديتها انا قليتها بكري. خديت هنايا بالنسبه اللي عنده عفوا صوص الجيريان يديروا، اللي ما عنده صوص الجيريان انا خديت هنايا المايونيز، شويه ديال صلصه الطماطم، شويه الهريسه، كزبر، بقدونس، وشويه الكيتشوب والمايونيز. وضعتهم هنايا هانتوما كتشوفوا. غادي نحركهم مزيان، وخديت شويه ديال الجبن المفروم. غادي ناخذ ديك الوريقه ديال تورتيلا كنقسموها غير واحد شويه بحال هكا، هانتوما كتشوفوا واضحه ليكم صافي. وغادي ناخذ ديك صوص الجيريان، هذه هي صوص الجيريان. اللي كيبغي نسمه البصله، هي اغلبيه صوص الجيريان راه كتكون فيها نسمه البصله. المهم انا ما درتش فيها هنايا البصله باش تجيني على حسب، راكم عارفين الوليدات راه غير هاد البصله اللي هنايا وما كيبغيوهاش ليا، وعاد الساك ديك البصله كتكون خضره بحال هكا ما كتعجبهمش. انا درت لاصوص شويه د الموتزاريلا، غادي نستفوا واحد الحبات هكا ديال فريت صافي. غادي نجمع الخبز بحال هكا. كنتمنى يكون واضح الفيديو هكا.
بهذا الشكل. خديت هنايا الاله ديال البانيني وغادي نوضع فيها هذيك الفطيره وغادي نتسنى عليها بد ما نحس بها طابت ونرجع معكم. ها نتوما كتشوفوا كتجي الفطيره بهذا الشكل بحال هكا. كانت هذه هي المائده ديال اليوم الرابع في شهر رمضان. هذه هي الحريره اللي وجدت معكم. ها نتوما كتشوفوا كيفاش كتجي. كانت هذه هي الطبيله الثانيه. كان هذا هو طاكوس اللي صايبت معكم اليوم. نتوما كتشوفوا كيفاش كيجي.